فين ما نضارب مع راجلي يقطع كلامي ويدير ليا شي plan ويقول لي عادي نربيك مزيان. دابا خاصك تعرفي على ان ملي كيولي راجل كيقول لك انا غنربيك، انا غندير لك، خرجتي من المنظومة ديال انك مزوجه براجل باغي يزيد بك لقدام، باغي يحسك بالامان، باغي يبادلك الحب والتعامل اللي كتبادلي معاه. انت دابا مع واحد انسان حقود جايب عقد نفسية من عند والديه، فهمتي؟ شاف هذاك الشيء في دارو. خاصك انت ما تعاوديهش على هذا الامر، حيت لا طبقت عليك المرة الاولى غتبقى حياتك كاملة بحال ما تربيني. راه هذا هو علاش كنقول لك انا دريويشه كتلقى هذا المشكل ديما. الدريويشه باغا غتزوج بواحد باغي يربيها في لبسها، في عقلها، في الخطوة ديالها، في الجلسة ديالها، هو ديما باغي يبدل فك. العيالات، انا الهضرة ديالي انا ما كتعنيش على انك تصرفقي راجلك ولا تجري عليه ولا تضربيه ولا تعايريه، وشخصيتك خاصها تبقى عندك والله يرضي عليك، وما تجرديش من شخصيتك. واش انت انسانه كنتي عايشه لا شخصية لا عقلية لا حتى شي حاجه؟ وسمحي لي، راه كاينين شي امور ما خاصهاش تتجاوز. انت كيفاش تهضر معايا تقول لي نربيك؟ انت كيفاش خارج من ال quatrième هذا وكيهضر معاك بحال هكا؟ كيفاش نربيك؟ كيفاش غتربيني؟ تربيني امثاليه لك انا؟ تربيني؟ شكون يعطاك الفرصة بعدا باش تربيني؟ شكون يعطاك؟ واش شريف وعجبك الحال قول لي، ما عجبكش الحال قول لي. انت ما كنت كاين، انت حدي ليه السرعه.